اللهم رب الناس أذهب البأس اشفه أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك إنك على كل شيء قدير رب إني مسني الضر رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين اللهم ألبسه ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين اللهم اشفه أنت الشافي اللهم اشفه أنت الشافي اللهم اشفه أنت الشافي اللهم رب الناس مذهب البأس اشفه أنت الشافي لا شافي إلا أنت اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك أن تشفيه لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير الحمد لله الذي لا إله إلا وهو للحمد أهل وهو على كل شيء قدير وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم اشفه شفاء ليس بعده سقم أبدا. اللهم خذ بيده، اللهم احرصه بعينك التي لا تنام، واكفه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، واكلأه في الليل وفي النهار، وارحمه بقدرتك عليه، أنت ثقته ورجاؤه، أنت ثقته ورجاؤه، يا كاشف الهم، يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.